شكرا شكرا اللي تعملوا فيه، اللي عملته اليوم، اللي عملتوه المباراة اللي فاتوا. انا مش معاكم، اما شفت في التلفزه، وان شاء الله تقعدوا هكا وتابعونا لل finale ان شاء الله. محمد، ظهر جيت من المطار direct l'entraînement، بعد لقيت روحك في الماتش، صعيبة quand même، non؟ oui، صعيبة صعيبة اكيد. سفر 7 سوايع، لقيت روحي امبارح في الليل direct في l'entraînement، اما جيت باش نعاون l'équipe و تعيط لي بلادي، ما فماش non، نجي direct ونعاون. malgré قاعدين نشوفوا في rendement كبير مع l'équipe nationale، لكن مع équipe ك مش قاعد تلعب، علاش محمد؟ كما قلت لك، تحب تحكي مع ستيفي كوبر احكي مع ستيفي كوبر. مع الكرة نحن في فورست قاعدين يربحوا، les résultats قاعدين يدخلوا، ما فماش، il y a pas de raison pour l'entraîneur باش يعمل changement. ici c'est le football. المهم كان نجم نجي المنتخب نعطي اللي نجم ونعاون بلادي. شنو صار معاهم؟ ما خلوكش تجي من الاول؟ كيفاش صارت ال négociation؟ ما نحبش ندخل في les détails خاطر جمعه صعيبة عديتها. المفيد انا توا نجم نجي نعاون بلادي ونجم نلعب، والباقي يجي وقته نحكيو فيه ان شاء الله. question، باش تكمل معاهم ولا ما تعرفش؟ question توا بعد الماتش ان شاء الله، تو نشوف. ميرسي عايش.